الصين علي كيكي جابها بالعراق. الرجل مال دجاجه والرجل مال ديك والبيض المعتق والسمك المعتق علي كيكي بفضل الله الصين جابها بالعراق، وساهرهم ولا راح يجربوها. ابو السمكة ورجل الدجاجة، وانا راح اجرب البيض المعتق. قشر لي ملا البيضة الصينية المعتقه، كل مال بيضة ملا راح يشتغل. هذا حجي ساهر، وهاي رجلينات الدجاجة، هاي شكلها من الداخل الملالي البيضة الصينية المعتقه. رجلينات مال الدجاجة حجي ساهر راح يجرب. قلبت نفسه من ذيكي راح يجرب هاي. هاي السمكة المعتقه ملا راح يجربها ويعطينا رايه. ملا الله فوقك لا تجامل وجلس. انصحكم بيهن كلش طيبات. البيضة سعرها ب 12,000، والرجلين مال الدجاجة ب 7,000 دينار، والسمكه القطعة ب 14,000، والكميه خير من الله. دزني على كيكي.